السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. غادي نكملوا على الدرس ديالنا. دونك وصلنا لا بارتي 3 من هذا الكور من شابيتر 2. في الفيديو السابق تحصلنا على 3 علاقات مهمين جدا، الا وهما لو رايون avec en fonction de n bien sûr et l'énergie et la vitesse. لو رايون قلنا بالانشترون، الانرجي بالالكترون فولت، ولا فيتاس بيان سور بمتر بار سكوند. دونك هنايا غادي نتعرفوا في هذا الفيديو السبيكتر دو الهيدروجين اتوميك، يعني بالضبط لاطوم هيدروجين. علاش؟ لانها كتحتوي على واحد الالكترون. دونك هاد الدراسه كامله درت على الهيدروجين، لاطوم ديدروجين، باسكو اليا ان سول الكترون، عندها واحد الكترون. داكشي علاش طبقنا عليها هاد العلاقات باش ندرسوا داك الالكترون بوحدو. دونك غادي نبداو. لاطوم ديدروجين اللي كتحتوي على النواة بيان سور ال دي زوربيت ستاسيونير. دونك هادشي تعرفنا عليه وشرحناه مزيان في الفيديوهات اللي سابقين. وعندنا اون سول الكترون، هذه الذره ديال طبيعه الحال ديال الهيدروجين. دونك هنا اللي خاصكم تعرفوا ان في هاد لوربيت كيف ما سبقت وشرط ان كتساوي 1، هذا ان كتساوي 2، وهاد الاخر ان كتساوي 3. دونك هادو دي زوربيت ستاسيونير. هاد ان اتيغال 1، هذا بالضبط هاد لوربيت الاول كنسموها في هاد الحاله ايتا فوندامونتال. دونك n est égal à 2، هاد n est égal à 2 الى ما لا نهايه بلس لانفيني، اشنو كنسموها؟ ايتا اكسيتي. كنسموها اش؟ ايتا اكسيتي. دونك شنو هي ايتا فوندامونتال وشنو هي ايتا اكسيتي؟ دونك ايتا فوندامونتال كوريسبوند او مينيموم دينيرجي، كتاخد اقل طاقه ممكنه، واللي هي اش؟ كنا درسنا العلاقه ديال الطاقه اللي هي الانرجي ناقص 13.64 في 1 على ان او كاري بالكترون فولت. دونك اقل طاقه ممكنه. دونك هنا غادي نعوضوا هاد ان لي ايتا فوندامونتال كتساوي 1، غادي نعوضوها بواحد، 1 او كاري اللي هي 1 غتبقى لنا ناقص 13.64. اذا اقل طاقه ممكنه غادي تاخذها هاد ايتا فوندامونتال هي اش؟ ناقص 13.64. مفهوم؟ دونك هنا شنو غادي نديرو؟ ايتا فوندامونتال هي كتعني لنا انها كتاخذ واحد القيمه، اقل قيمه ممكنه من الطاقه واللي هي ناقص 13.64. ايتا اكسيتي شنو هي؟ ايتا اكسيتي هي في حاله اطاره، في حاله اطاره. دونك هاد حاله اطاره ديجا كنا قريناها في الباك حتى هي. دونك حاله اطاره شنو كتعني؟ ان داك الالكترون كيكون مثلا عطينا هذيك الطاقه، كيكون في حاله اطاره كيبغي يمشي لبلاصه اخرى، كيبي ينقز لبلاصه اخرى، اللي قلت لكم انا الصوت، المعنى ديال نقز الصوت. دونك كيبغي يمشي لبلاصه اخرى، يعني ما يمكنش يبقى ستابل. مفهوم؟ بالنسبه ل n est égal à 2 راه بروميير نيفو اكسيتي. دونك هذا راه كنسموه بروميير نيفو اكسيتي. ماشي تسمع بروميير نيفو اكسيتي وتقول راه ايتا فوندامونتال، نو. فاش كيقول لك بروميير نيفو ويسكت قول ليه ايتا فوندامونتال، يعني راه غتقول مع راسك ايتا فوندامونتال. ولكن فاش كيقول لك بروميير نيفو اكسيتي يعني راه ان ايتيغال ا 2. بروميير نيفو اكسيتي يعني ان ايتيغال ا 2. قالك دوزيام نيفو اكسيتي يعني ان ايتيغال ا 3. قالك troisième niveau excité يعني راه n est égal à 4. قالك septième niveau excité يعني n est égal à 8 وهكذا. دونك premier niveau excité هي هاد لوربيت الثاني، و هاد troisième راه كنسموها deuxième niveau excité.
دونك فاش يقول لك بروميير نيفو اكس تي عرف واش ان ايتيغال ا 2. فاش كيقول لك دوزيام نيفو اكس تي عرف واش ان ايتيغال ا 3 الى غير ذلك. دونك هاد القضيه شرحتها مزيان بيان ديتايي، ما يكونش فيها مشكل. اذا ايتا اكس تي كتكون فيها هي ان اكبر من واحد، اكبر قطعا من واحد، يعني من جوج بليس لانفيني. داكوغ. اما ان ايتيغال 1 راه واحد الحاله اللي فيها اللي هي ايتا فوندامونتال. دونك في هذه الحاله غادي نمثلوها على شكل هاد الدوائر اللي كيكونوا هكا، غادي نمثلوها على شكل بحال هكا. دونك هذه هي النواه اللي كتكون هنا. دونك الالكترون الا كان مثلا هنايا في ليطا فوندامونتال، دونك هنا راه ان ايتيغال 1، هنا ان ايتيغال 2، هنا ان ايتيغال 3 الى ما لا نهايه. دونك هنا بالنسبه لهاد لي زوربيت كنمثلوهم، يعني كنمثلوهم على الشكل هكا، يعني السطوره. داكوغ. دونك غادي ندوزو للحاله الاولى ديال لابسوربسيون. ديجا قريناها في الفيديو السابق، اللي هي l'absorption correspond à une excitation, passage d'un niveau n vers un autre niveau n prime supérieur. كيفاش هاد l'absorption؟ كيف ما قلت لكم هاد الالكترون كياخذ واحد الطاقه اللي هي عباره عن فوتون اللي هو اش ني. هذيك الطاقه كتخليه انه يكون في حاله اهاجه او اثاره اللي هي اكسيتاسيون. دونك فاش كيكون في حاله اكسيتاسيون كيبغي ينتقل وينقز لواحد ان اوتر نيفو اللي كبر منه. دونك هاد لابسوربسيون كتعني لنا اكسيتاسيون مزيان، اللي هي مرور من واحد ليطا لفيغ ان اوتر ايطا، من واحد نيفو ان اوتر نيفو. داكوغ. ليميسيون العكس ديال لابسوربسيون، يعني هي ما كت l'inverse de l'excitation correspond à une transition inverse de l'excitation، يعني هي العكس ديال l'excitation. يعني في بلاصه ما تكون هذاك الالكترون في حاله اهاجه او لا اثاره كيبغي ينقز لواحد لوربيت اخر، الانيميسيون العكس كيبغي يفقد الطاقه ديك الاثاره وكيمشي لواحد الليطه اللي هي قل منه. دونك في حاله لابسوربسيون كيفاش كيكون السام عندنا؟ كيكون عندنا الالكترون فواحد ليطا اللي هي صغيره اللي هي ان فيغ ان اوتر ايطا اللي كبر منه اللي هي ان بريم. دونك هنا حنا كنعطوه ديك الطاقه اللي عباره عن اش نو كيف ما سبق وقلت لكم، وهاد الالكترون ما كيبقاش في بلاصتو، ما كيبقاش ستابل. دونك شنو غادي يدير؟ غادي ينقز لواحد لوربيت اخر. دونك هنا هاد السهم هذا كيمثل لينا الانرجي. هنا الانرجي ديال ان، هنا الانرجي ديال ان بريم. دونك حتى هنايا الانرجي ديال ان بريم، هنا الانرجي ديال ان، هنا من ان بريم. دونك هذه بالنسبه ابسوربسيون، هذه في حاله ابسوربسيون. داكوغ. هنا في حاله ايميسيون شنو غادي يوقع؟ غادي يكون الالكترون في واحد ليطا كيبغي كيفقد لينا واحد الانرجي اللي عباره عن فوتون اش ني. شنو كيدير؟ كينقص وكيهبط ليطا اللي قل منه وكيمشي عند القيمه ديال ان اللي صغر منه. دونك في هذه الحاله كنسموها ايميسيون. مزيان. بطبيعه الحال لا فارياسيون دو لينيرجي شنو كنديرو؟ دلتا او صغير الكبير ناقص الصغير. دونك لينيرجي ديال او ان بريم موان لينيرجي ديال ان اللي هي غادي تعطينا بلس هاد الطاقه، يعني اكتسبنا طاقه. في حاله ايميسيون راه كتكون دلتا او كتساوي او ان ناقص او ان بريم، او ان ناقص او ان بريم. دونك السهم تبعوا غير السهم فين كاين، هاد السهم كاين الراس ديال اخر السهم ديال هنايا غنقصوا اللي كيمثل لنا ان بريم ناقص النهايه ديال هذاك السهم اولا البدايه ديال السهم اللي هي ان. كذلك هنا النهايه ديال هذاك السهم الراس ديالو يعني داك المثلث اللي كيمثل لنا هنا ان، درنا ان ناقص داك البدايه ديالو. يعني قلت لكم هكا غير باش تفهموا. دونك هنا بما انه فقد لنا طاقه عاد داز لواحد ليطا اللي صغر منه،
اذا غادي تخرج لنا موان اش ني. وهنا باش ما تبقاش لينا ديك موان اش ني غادي نديرو ليها قيمه مطلقه. لا فالور ابسولو غتولي لنا اش ني. دونك هذه طاقه مفقوده وهذه طاقه مكتسبه. هذه كتكتسب لينا طاقه اللي عباره عن فوتون، وهذه كتفقد لينا واحد الطاقه اللي هي سالبه. دونك نمشيو الان ترانزيسيون الكترونيك اللي هو باساج دو l'électron d'un n prime vers un autre niveau n اولا n vers un autre niveau n prime. دونك انا بلا n prime كيفاش ترانزيسيون الكترونيك ديما عقلوا ليه بانه واحد الباساج، واحد المرور من ليطا n égal كذا وكذا vers un autre état ان بريم هي كتساوي شي حاجه مثلا 2 ولا 3 اكسيتيرا. دونك ديما ترانزيسيون الكترونيك غادي تحتاجو في لي تي دي اي بيان سور كذلك في ليكزامان. دونك كيمشي لينا من واحد ليطا ان ليطا اخرى ان بريم. كذلك ايونيزاسيون باساج d'électrons niveau n est égal à 1 vers n prime est égal à l'infini. ديما فين ما شفتو ايونيزاسيون ولا سمعتو بايونيزاسيون غادي طيح لكم في بالكم اش من ان ايتيغال 1 يعني ايتا فوندامونتال الان بريم اللي المهم هذه هي ان بريم اللي كتهمنا اللي هي بلس لانفيني. دائما ايونيزاسيون اللي سمعتي بها عرفها من ان ايتيغال 1 vers ان بريم ايتيغال à l'infini. دائما ايونيزاسيون هادشي اللي كتعني ان كتساوي واحد فيغ يعني عندها واحد ترانزيسيون الكترونيك خاص. هادي ترانزيسيون الكترونيك عام من ليطا لانوتر نيت ايطا. او ايونيزاسيون هذا خاص يعني ان تيغال 1 فيغ ان بريم تيغال لانفيني او بيان بلس لانفيني. انرجي ديونيزاسيون اللي كنرمز لها ب اي نسبه الانرجي ionisation I, l'énergie nécessaire pour arracher complètement l'électron. إذن هنا l'énergie d'ionisation شنو كتعني؟ هي الطاقة الضرورية باش نحيدو داك الإلكترون، باش نهزو داك الإلكترون من l'état vers un autre état supérieur. Donc l'énergie d'ionisation هي الطاقة باش نحيد بوغ اغاشي اولا إيلوفي باش نحيدو داك الالكترون من واحد ليطا فيغ ان اوتر ايتا سوبيريور. واش مفهوم؟ دونك هادي في حالة انرجي ديونيزاسيون. دونك انرجي ديونيزاسيون اللي كتكون في لا فارياسيون دو لينيرجي من اللي هي اي est égal ou bien هنا est égal E من l'infini moins E في حالة إيتا فوندامونتال. E l'infini دائما وأبدا راه كتساوي صفر. علاش؟ لأن داك الدياغرام دي انرجي كيساوي في الحالة بلس لانفيني كيساوي صفر. دونك هنا غادي نشرح كيفاش غادي نجيبو. دونك غادي نسربي نديسيني داك الدياغرام باش تفهموا اكثر. هذا دياغرام ديال انرجيتيك. دونك هنا n est égal à 1 l'état fondamental وهنايا راه بدلاله الانرجي اللي هي بالالكترون فولت. داكوغ. دونك n في حاله n est égal à 1 اش كنديروا؟ هاد n est égal à 1 شنو فين كنعوضوها هنايا. دونك عندنا e 1 هاد n كان هي هاد n يعني واحد هنا e 1 راه كنعوضوه هنا بواحد. دونك اش غادي تبقى لينا؟ واحد او كاري راه هي واحد غتبقى لنا ناقص 13.64. دونك هنا غادي تولي لنا في حاله n est égal à 1 ناقص 13.64. دونك في حاله n est égal à 2 مثلا n est égal à 2 غادي نجيو نعوضو هنا هاد n غنعوضوها ب2. دونك هنا شنو غادي تعطينا؟ دونك ها هي دونك ناقص 13.64 فاش مضروبه واحد سور n او كاري. n في هاد الحاله اللي هي 2
او كاري شحال كتساوي لينا اللي هي ناقص 3.41 اللي هي اش ناقص 3.41. دونك هذه مثلا هنايا ناقص 3.41. دونك نمشيو ل ان ايكال 3 غادي نعوضو هاد جوج نحيدو جوج ونديرو 3 شحال غتعطينا هي ناقص 1.51 ناقص 1.51. دونك غادي نبقاو غاديين هكا حتى نوصلوا للصفر. دونك الطاقه في هذه الحاله من كتكون صغيره وغادي كتكبر نحو الصفر 1 2 3. دونك هذه هي القاعده المهمه. شنو كنديرو كنشدو داك ايطا اللي عطاونا داك ان اللي عطاونا كنعوضوها هنا كنحسبوا هذا الخارج وكنرسموا لي دياغرام انرجيتيك. دونك حتى كنوصلوا لاش للصفر. الصفر كيمثل لينا هنا راه 1 2 3 الى ما لا نهايه. دونك صفر كيمثل لينا بلس لانفيني ما لا نهايه. دونك هذا بالنسبه للدياغرام انرجيتيك يعني من اقل قيمه اللي هي ديال الطاقه ديال ناقص اللي كتساوي ناقص 13.64 حتى كنحصلوا على صفر اللي في ان ايكال بلس لانفيني ولا ما لا نهايه. دونك الانرجي ما لا نهايه راه كتعطينا الصفر. داكوغ. دونك في هذه الحاله شنو غادي نديرو شنو كيساوي ناقص 13.64. اذا هنا غادي نجي نكمل هنايا. دونك هنا ولا انفيني قلنا كتساوي صفر ناقص هاد 13.64. دونك ناقص مع الناقص غتولي لنا زائد 13.64. مزيان. دونك الانرجي ديال اليونيزاسيون غادي تساوي لنا 13.64. دائما الانرجي ديونيزاسيون او لا فارياسيون دو الانرجي دائما سوبيريور ا زيرو. دونك دائما موجبه دائما موجبه. دونك غادي يعقلوا عليها مزيان. ما كاينش شي انرجي او لا فارياسيون غادي تساوي لنا تخرج لك ناقص. الا خرجت لك ناقص عرفها واش خطا. دونك عرف ندوزو دياغرام انرجيتيك دو لاتوم ديدروجين. هذه ديال هيدروجين اتونسيون ماشيش اي اتوم انما اتوم هيدروجين. دونك هاد دياغرام انرجيتيك راه كنت سبق ليا رسمت لكم هنايا. دونك هذا بدلاله الانرجي بالكترون فولت. دونك هنا ان ايكال 1 ان ايكال 3 اكسيتيرا. هنا ناقص 13.64. دونك هنا كما قلنا ناقص 3.41 ناقص 1.51 اكسيتيرا حتى كنوصلوا لهاد الصفر. دونك هنا غادي يبقى لي الانرجي كتطلع لينا حتى لهاد غتكون حتى ان ايكال 4. دونك هنا n est égal à 1, n est égal à 2, n est égal à 3, n est égal à 4, n est égal à 5, حتى n est égal à l'infini. يعني ما لا نهاية من هاد السطورة. مفهوم؟ دونك في هاد الحالة شنو غادي نديرو؟ هاد الانرجي هاد دياغرام انرجيتيك راه في حاله هادي غادي ندرسو ديال حاله ايميسيون. غندرسو ديال حاله ايميسيون. مفهوم؟ دونك في هاد الحاله باش كيعطيوكم واحد ترانزيسيون كيقول لك واحد ترانزيسيون الكترونيك ياك كيعطيك من واحد ان ايكال كذا vers un autre niveau اللي كيساوي كذا وكذا. هاد ترانزيسيون هاد السهم هذا هو اللي غادي ندرسوه في الحالة ايميسيون. هاد السهم كيجي مثلا من ما لا نهايه كيكون من ما لا نهايه الى الايطا ان كتساوي 1. دابا هذا غادي ندرسو يعني هاد
ترانزيسيون هذا غادي نرسمو، غادي كيفاش غادي يولي لنا من هاد السهم جاي ما لا نهايه حتى لواحد وكيوقف عند واحد، يمشيو من هنايا حتى لهذا. كاع لي ترانزيسيون اللي كيجو من ما لا نهايه حتى كيوقفوا عند واحد، في هاد الحاله راه كنسموهم طيف سبيكتر. هاد سبيكتر اللي كنت ديجا قلت لكم عليه، قلت لكم راه غايجي شابيتر واحد شابيتر وغادي نهضر لكم عليه مزيان بيان ديتايي. ايوا هذا هو شابيتر اللي غادي ندوي عليه مزيان. هذا سبيكتر اللي كيحتوي على مجموعه من اشعه دي غايون، هما هذا هو الطيف. هذا هو الطيف مثلنا على هذا الشكل، من جاي من ما لا نهايه وقفوا عند واحد. هاد الطيف كيمثل لنا واحد سيغي نكتب لكم ليه بالاحمر، سيغي دو هادو اللي جايين الاسهم اللي جايين هنا وقفوا عند واحد كنسموهم اش سيغي دو لايمان داكوغ. دونك سيغي دو لايمان كاع اللي وقفوا عند واحد. دونك فاش كيعطيك واحد ترانزيسيون الكترونيك كيقولك من ان ما لا نهايه، ماشي بالضروره ما لا نهايه، وانما يقدر يكون ما لا نهايه اولا 5 6 مثلا 7 اكسيتيرا حتى ان تيغال 1. هاد النهايه ديالها هي اللي كتهمنا حنا. الا كانت هنا ان تيغال 1 فعرف واش ان سيغي دو لايمان عطاك ان تيغال 2 3 غادي نشوفوا السميه ديالهم بطبيعه الحال. دونك هذه بالنسبه لسيغي دو لايمان. نمشيو الطيف الاخر اللي غادي يهبطوا، غادي يجوا من الفوق من ما لا نهايه غينزلوا ان تيغال 2. غادي نشوفوا ها هما حتى كيكونوا لينا واحد السيغي. هادو كنسموهم سيغي دو بالمر. دونك فاش كيكون عندك واحد ترانزيسيون الكترونيك كيقولك من ما لا نهايه هنا كيعطي لك في بلاصتو جوج، اش غادي تقول ليه؟ راه سيغي دو بالمر اوتوماتيكمون. فاش كتشوف ان هاد النهايه ديالو، هاد النهايه ديال هاد الترانزيسيون كتساوي جوج، عرفها بانها سيغي دو بالمر، كتشكل لنا واحد سيغي دو بالمر. اولا العكس، فاش كتسمع سيغي دو بالمر عرف واش ان تيغال هادو، يعني ان من واحد ليطا لهاديك الليطه الاخرى اللي هي غتالا في ان تيغال ا2. دونك هادي في حاله سيغي دو بالمر. نشوفوا لون اخر ولا هذا نيت فاش كيوقفوا لينا عند 3. عرفتش كيبان لكم هذا اللون ولا؟ دونك هنا كيوقفوا لينا عند 3. هنا فاش كيوقفوا لينا عند 3 شنو كنسموا هذا الاصفر؟ ما غاديش يبان لكم هنايا، دونك غندير باللون اسود اولا محال حتى واش كيبان بهذا الصفر. دونك هنا غادي نعاودو. دونك هاد الطيف شنو كنسموه؟ سيري دو باشن. سيري دو باشن. اذا هاد ترانزيسيون الكترونيك نعاود نكررها فاش كيوصل لثلاثة، دونك غادي نسموها سيري دو باشن. يعني حنا كندرسوا هاد ترانزيسيون الكترونيك دونك غتحتاجوه بزاف لي دي دي و ليكزامان. دونك هنا ان ايكال 3 في حاله ديال ان ايكال 4. هاهي غنديرها بالزرق. دونك في هاد الحاله غادي نسموها هاد الطيف هذا غادي نسموه سيري، كيكون لينا واحد السيري ديالاش دو براكت. دونك سيري دو براكت كتنتهي فاش في ان ايكال 4. اخر سيري نديرو مثلا بهذا اللون. دونك غادي يجي من ما لا نهايه هاد الطيف غادي ينزل لينا عند او بيان عفوا هنا راه خطيت، ينزل لينا غير عند هنايا.
دونك انا راه خطيت. دونك هاد السيري شنو كتسمى؟ سيري دو فونت. دونك عندنا هنا 5 ديال لي سيري دو لايمان، و سيري دو بالمر، و سيري دو باشن، و سيري دو براكت، و سيري دو فونت. دونك باش باختصار فاش كتكون عندنا ان ايغال 1 ها هي، فاش كتكون عندنا ان ايغال 1 راه السيري ديال لايمان، وكتكون عندنا لو دومين ديال الهدف الترافيولي. كيفاش كنا درسنا في الباك بطبيعه الحال ديفيرون دو دومين، يعني المجال المرئي اللي كنشوفوه حنايا ما بين 400 نانومتر حتى 800 نانومتر، وهاد 400 نانومتر غادي نحولوها لأوشتون اللي هي الوحده المهمه عندنا هنا. دونك 400 نانومتر غادي تولي هي 4000 أوشتون، و 800 نانومتر غادي تولي 8000 أوشتون. دونك هاد الجزء هذا هو اللي كيشوف الانسان، هو المجال المرئي اللي هو فيزيبل. داكوغ، وهذا المجال هذا اللي هو الترافيولي، اشعه فوق البنفسجي. دونك هنايا الاخير كيف ما كتعرفوا كاملين انفراروج، اشعه فوق اسفل تحت الحمراء. دونك هنايا هادو باينين ديجا كنا درسناهم. دونك فاش كتسمع ان ايغال 1 راه سيري دو لايمان، وهنايا فاش كتكون سيري دو لايمان. دونك هادي راه كتمثل لينا سيري دو لايمان، اللي رمز ليها ب ال. داكوغ، هنا ان ايغال 2 سيري دو بالمر. دونك هنا عندنا في الفيزيبل، دونك سيري دو بالمر هنايا كتكون عندنا سيري دو بالمر. دونك الثلاثه اللي بقاو ان ايغال 3 سيري دو باشن راه لانفراروج، كذلك ان ايغال 4 سيري دو براكت لي لانفراروج، ان ايغال 5 سيري دو فوند لي هي حتى هي لانفراروج. دونك كاملين ديال باشن و براكت و فوند. دونك هذا هي كتقرا فوند، لكن الكتابه ديالها كتسبق فيها بي. دونك ردوا البال مع هاد الاخرى هادي، حيت النطق ديالها ماشي هو الكتابه ديالها. هادشي كامل فيما يخص دياغرام انرجيتيك الذره ديال الهيدروجين. كنعاود نركز عليها، الذره ديال الهيدروجين لانها كتحتوي على واحد الالكترون. دونك هذه في حاله ديال ايميسيون، دونك حتى لابسوربسيون كاينه الحاله ديالها. دونك في بلاصه هاد الاسهم اللي غادي تحطوا هنايا غادي يكونوا في هاد الاطراف، السهم غيولي في هاد الاطراف، يعني بلا ما نمسحوا هادشي كامل ونقلبوا الاسهم. ما يمكنش ما تقلبوش الاسهم يعني في حاله الابسوربسيون، ولكن غالبا ما غاديش تحط لكم الابسوربسيون، كتحط ليميسيون. دونك في حاله وحده الى في حاله الى حطوا لكم الابسوربسيون ما غاديش تمسح هاد الاسهم، وانما غادي تقلب هاد الرؤوس ديال السهم، الراس ديال السهم غادي تقلبوه لهنايا. داكوغ، اذا هذه في حاله ديال ليميسيون هي اللي درسنا عليها. واحد العلاقه غادي تشوفوها بزاف ديال المرات في لي تي دي و ليكزامان اللي هي فورميل دو ريتز. دونك هنا نكتب هنا فورميل دو ريتز. دونك شنو كتقول لنا هاد لا فورميل؟ لو نومبر ني هنا لو نومبر دوند، يعني عدد موجة اللي هي 1 سور لامدا نعطو الموجة ار كتساوي لنا ار اش في 1 سور ان او كاري موان 1 سور ان بريم او كاري. دونك في هاد الحالة دائما فاش كيعطيو لك واحد ترانزيسيون الكترونيك، من ان من واحد ليطا فيغ ان اوتر ايطا كيف ما كانت
لا في حاله ابسوربسيون ولا في حاله ايميسيون، دائما كيعطيك هنا واحد العدد هنا فيغ واحد العدد اخر هنا. دائما الصغير حطوه هنا والكبير حطوه هنا، مفهوم؟ دائما الصغير حطوه هنا باش هنا باش واحد تقسمو على هذاك الصغير كيعطيك عدد كبير. فاش كتنقص منه هاد العدد هنايا راه كيعطيلك موجب باش نحصلوا على لاندا. ولاندا دائما كتكون موجبه، لاندا دائما طول الموجه دائما كتكون موجبه. داكوغ دائما وهذا هو لاستوس اللي خاصكم تهضر. ما عطالك في حاله ايميسيون ولا في حاله ابسوربسيون بحال يعطالك الصغير حطوه هنا، يعطالك الكبير حطوه هنا باش تخرج ليك هاد لا فورميل موجبه، لان لاندا موجبه وهاد لا فريكونس خاصها تكون موجبه. داكوغ الا قلبتيهم راه منك لراسك. افيك هاد ار اش راه كنسموها كونستون دو ريدبرج. هاد ار اش اللي هي نكتبها لكم هنايا راه كيعطوها لكم في لي دوني يعني بلا ما تحفظوها اولا ممكن حسن تحفظوها. غير حفظوها نيت. بعض المرات راه ما كيعطوها واخا كيقول لكم لي دوني، بعض المرات راه كيفلت عليكم وما كيحطوهاش في لي دوني. دونك هاد لا كونستون دو ريدبرج دونك هادي ار اش راه كتساوي 1.0973 فاش في 10 أس 7 متر موان 1. دونك هاد القيمه هي اللي خاصكم تعقلوا عليها 1.0973 في 10 أس 7 متر موان 1. دونك حتى بعض هنايا مثلا واحد نانومتر هادو غادي تحتاجهم حتى هما راه كتساوي 10 أس ناقص 9 متر، وكتساوي كذلك 10 أس ناقص 7 سنتيمتر. وقلنا واحد اوشترون راه هي واحد اوشترون نكتبها لكم انا باش نساوي عليها. واحد اوشترون راه كيساوي 10 أس ناقص 10 متر، وكيساوي كذلك 10 أس ناقص 8 سنتيمتر. مزيان غادي ندوزو لواحد لابارتي اللي مهمه بزاف ايضا اللي هي هذاك الشيء اللي درسنا كامل حنا هيدروجين. غادي ندوزو لابارتي ديال هيدروجينويد. دونك هاد الهيدروجينويد شنو كنقصدو به؟ دونك هنا هيدروجينويد ايتا هو واحد الايون ايتانيون مونو atomique ne possédant qu'un seul électron ou la électron. هاد هيدروجينويد هو ايون اللي كيحتوي على واحد اتوميك يعني احادي الذره اللي هو مونو اتوميك. نو بوسيدون كان سول الكترون يعني كيحتوي على واحد الالكترون. كيفاش حنا كنعرفوا ان الذره كيف ما كانت كتحتوي على كنرمزوا لها باكس هنا ا هنا زد هنا كتكون فيها واحد الشحنه كي بلس اولا تي بلس. قلنا لو نومبر ديليكترون رجعوا الفيديو الاولين راه شرحت هذا الشيء. نومبر ديليكترون قلنا هو اش هو زد هنا زائد كتكون ناقص كي. هذاك هو اللي كيعطينا يعني هذا غادي خاصنا نلقاوه كيساوي واحد. يعني كيفاش نومبر ديليكترون خاصنا نساويه هنا في هذه الحاله كيساوي واحد. دائما خاصو يكون كيساوي واحد. هنا فاش كنقولوا ليه هيدروجينويد داكوغ يعني كيحتوي على واحد الالكترون ان سول الكترون ايون ان سول الكترون. نعطيكم مثال اكزومبل. الهيليوم 4 جوج هنا كتكون فيه الشحنه بلس يعني هنا جوج النومبر ديليكترون ديالو راه كيساوي جوج اللي هي زد ناقص كي اللي هي جوج ناقص واحد هنا يعني زائد راه يعني هنا واحد غتبقى لينا واحد. دونك هذا راه هيدروجينويد. كذلك ليثيوم 7 3
2 بلس. دونك هنا ليثيوم حتى هو نفس القضيه، وكذلك سود 4 3 بلس. دائما كيكون هنا جوج كيكون عدد اللي قبل منه، هنا 3 هنا جوج 4 هنا 3، دائما كيكون هنا عدد كبير وهنا كيكون ناقص بواحد. داكوغ. هاد الهيدروجين وين راه حتى هو عنده لي فورميل بحال الهيدروجين. دونك عقلتوا على هادو اللي مصباح كنهضر عليهم، دونك راه نفسهم كنطبقوهم هذا في الهيدروجين. جين داكوغ. وهذا هيدروجين ويد. داكوغ. اذا هذا هيدروجين ويد راه حتى هو عنده واحد لو غايون اون فونكسيون دو ان. راه حتى هو شنو هو راستيس ديال هادشي كامل، راه حتى هو غدير ليه ايبسيلون 0 في اش او كاري سور بي في ام في او كاري في ان. هنا ان او كاري. دونك هنا ان او كاري سور فين ما شفتو الاو راه غادي تحطو زد. داكوغ. بما ان هنا ان او كاري راه هنا غادي تكون زد او كاري، لكن هنا عندنا او كاري جوج مقسوم على جوج هي واحد، يعني غادي تكون هنا واحد، يعني زد وحده. داكوغ. كذلك في الانرجي اشنو عندنا؟ ناقص ان في او اس 4 سور 8 ايبسيلون 0 او كاري في اش او كاري. دونك عقلت شنو قلت لكم؟ هنا راه مقسومه على ان او كاري، هاي مقسومه على ان او كاري، بلاص ما تكون هاد زد او كاري هاد 4 مقسومه على او كاري. شحال غادي تعطينا؟ هي زد او كاري، غادي نكتبوا او كاري. يعني هنا باش نعقلوا على غير باش نعرفوا الزد فين اش من اس غياخذ، يعني واش او كاري ولا بوحدو. دونك هنا جوج مقسومه على هاد جوج راه كتعطينا واحد، خليناها واحد. والزد هنا كانت ان، يعني غادي تقسم على، هنا كانت ان او كاري غادي تقسم على الزد، هنا واحد على ان وسط داك واحد غادي تحط الزد. داكوغ. هنا 4 مقسومه على جوج غتعطينا جوج. داكوغ. كذلك بالنسبه لا فيتيس نفس الشيء. هنا او كاري جوج في اش في ايبسيلون 0. قلنا فين ما كانت اشنو كنقبلو كنديرو قدامها زد. داكوغ. وهنا ان، هنا جوج على واحد راه غادي تبقى هي جوج على جوج. دائما هنا الزد كنديرو جوج، دونك جوج مقسوم على جوج راه هي واحد. داكوغ. هنا راه ان اتيكالا 1 راه غادي تكون اوتوماتيكمون زد حتى هي واخده واحد. داكوغ. في هاد الحاله دونك هاد الجوج اللي غادي تعقلوا عليهم مزيان، لو غايون او لينيرجي. لا فيتيس ماشي حتى هي نحفظوها، لان ماشي ما غاديش نستعملوها بزاف في لي تي دي. دونك هادشي كامل بالنسبه لهذا الشابيتر. دونك سالينا الشابيتر كامله بكل شيء فيها، يعني غادي ندوزو لي تي دي في الفيديوهات الماجيه. دونك ما تنساوش بارطاجوا مع صحابكم، الاهم حاجه هي بارطاجوا الا استفدتوا من هذا الفيديو، حتى الفيديوهات الاخرين كذلك الا استفدتوا منهم بارطاجيو مع صحابكم باش تعم الفائده والافاده. دونك نشوفكم في الفيديو الماجي، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.